Message, message. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فيديو اليوم على المرقاز بالتكتوكة أو التكتوكة بالمرقاز، هكذا تجوز وهكذا تجوز. المهم عندنا هنا الفلفل الحلو مقطع طبعا، عندنا الطماطم مقطعة تاني، البصل والمرقاز، هادو هما والتوابل راهم لهيكا. يلا بينا. دوكا هنا بعد ما حطيت الزيت وشوية زبدة، دوكا نحط فلفل، نقلي الفلفل. هكذا هنا نخلي الفلفل يتقلى ونرجع لكم. دوكا بعد ما تقلى الفلفل نضيفو البصل اللي نحطوه يتقلى ونرجع لكم. هكذا البصل خليته شوية هكذا باش يجي وثاني يطلق البنة، وثاني دوكا كي يذوب مع الفلفل راح يرجع صغير. نرجع من بعد. من جهة أخرى دوكا ring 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 يتقلى في هذه المقلاة الكهربائية، كنت خدمت فيها من قبل معاكم. ما نحطو لا زيت لا والو، عفوا، لأنها ماهيش تلصق. ما نحطو لا زيت لا والو، نحطوهم هكذا. هما هكذا راح يتشوى ماشي يتقلى. نقدروا هنا نخلوها هكذا كيما نقدروا نغطوها، مثلا حبينا باش نغطوها نغطوها هكا، والا نخلوها هكذا. انا حابة نخليها هكذا نقلي فيها هكذا، نعاود بعد قليل. دركا نروح نشوف التكتوكه اللي هيك، نشوف اذا طابت البصل باش نحط الطماطم ونحط التوابل. التوابل هنا ترجع لكل واحد يحط كيما حب، فلفل الكحل، الفلفل الاحمر الحلو، الدبشه اليابسة هذيك دبشه، كل واحد يحط التوابل اللي يحب ياكلهم بصفة عامة يعني. نلتقي. دركا بعد ما طابت البصل نزيد الطماطم اللي طماطم مقطعه دوائر، مربعات صغيرة عفوا. وهنا حطيت الثوم طول معاهم، بما اني راح نديرها sauce tomate كنت زدت صلصه الطماطم. نحط فلفل اسود، فلفل اسود، فلفل احمر الحلو، و كنت حطيت فيها الفلفل الحار. ولا بيا ما نحطش الهريسه parce que تجي. نزيد توم، حطيت لا اله الا الله محمد رسول الله. نزيد الكمون، ولا الكمون نخليه بعد شوية. طماطم تطيب هكذا نطبخوها مليح. و دوكا نزيدو نخلو الطماطم يطيبو ونرجعو لكم. وانا دوكا نحط شوية الماء يسخن باش نضيفو، وهكذا راح تكون مليحة شوية الجواز. كيما حنا هنا في المنطقة نحبو الجواز، نحبو هذا هو الطبق تاعنا اليوم، تكتوكه بالمرقاز راه واجد. هذا غدايا اليوم، ندي معايا للصالون، صالون ساره. اللي تجي تكون اللي تجي اليوم تكتوكه بالمرقاز راه واجد. ان شاء الله تعجبكم الطريقة، هي سهلة جدا. نقدروا نزيدوا البطاطا طبعا مقلية. هي لا تنسوا الاشتراك بقناتي منسة منسة، مشاركة الفيديو والإعجاب به طبعا. نلتقي على خير، كلنا مع وفاق سطيف. بالتوفيق يا وفاق، سلام.